بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نقدروا ندوزو كوموند او لا بون دو ريسبسيون او لا فاكتور او لا افوار او لا روتور او لا ان دوفي او لا فاكتور برو فورما. هاد لي زيليمون او هاد المسائل كلها كتشابه او عندها نفس الطريقه في لابليكاسيون. هذا هو اللي كيعطي واحد واحد لافونتاج للبروغرام ديالنا، لانه لي فونيتر كلهم كيستعملوا نفس الطريقه او نفس التقنيه فاش كتبغيو تدخلوا لا كوموند او البون دو ريسبسيون او البون دو ليفريزون او لا فاكتور لافوار الغوتور دوفي فاكتور برو فورما، سواء كان اشا او لا فونت كليون فورنيسور. باختصار التقنيه اللي كنستعمل في لاشا هي نفسها اللي كنستعمل في الفونت. نبداو على بركه الله ونشوفوا البون دو كوموند. او عندي هنا البون دو كوموند بالنسبه لي زاشا في الفورنيسور، ومره اخرى عندي البون دو كوموند في لي فونت بالنسبه لي كليون. دونك نبدا بالبون دو كوموند اشا، ونفس الطريقه كنطبقوها في الفونت. يعني هذاك الشيء اللي غادي نشوفو في لاشا هو نفسه كاين عندي في لونغلي فونت. فاش كنكليك على لو بوطون عندي هنا لو جورنال دي كوموند فورنيسور، كتكون من كوموند و ديتاي دو لا كوموند. هنا عندي لو كوموند اللي ديجا دوزت مثلا، وعندي لو ديتاي ديال كل كوموند. كل كوموند واشنو فيها. عندي لي كريتير دو ريشيرش، عندي لا ريشيرش يا اما جلوبال او لا بارسيال. كندخل لا دات دو ديبي لا دات فان. الا كانت جلوبال يكفيني غير التاريخ دات ديبي دات فان، كندير ريشيرشي باش كيعطيني لي كوموند اللي درت في هذيك لا بيريود، في الفتره ديال دات ديبي ودات فان. الا كانت بارسيال كنعطي لا دات ديبي ودات فان وكنضيف لو فورنيسور باش يعني كيختصر ليا فقط على لي كوموند اللي مرتبطين بداك لو فورنيسور. من بعد ما كنديرو شيرشي كيعطيني لو ريزولطا ديالي هنا كيف غادي نشوفو من بعد. وعندي افيشي تو باش كنعاود نرجع لافيشاج جلوبال ديال كاع لي كوموند ديال لي فورنيسور كاملين. نبداو بالنسبه للنوفو. كما العاده عندي ادغوات او على اليمين عندي واحد المجموعه ديال الازرار، مجموعه ديال لي بوطون. الا بغيت نضيف كوموند جديده كندير نوفو باش كتفتح ليا لا فونيتر او النافذه اللي خاصه بلا كوموند فورنيسور. هنا عندي نوفو كوموند فورنيسور. لو نيميرو دو لا كوموند انا كيخرج لي اوتوماتيكمون على حساب العدد ديال لي كوموند اللي انا دوزت واش من سنه فاش حنا كاينين. التاريخ ديال اليوم ها هو غادي يبان ليا اوتوماتيكمون تلقائيا. وعندي لو فورنيسور، هادي كتغير على حساب واش فونت او لا اشا. الا كنت في لاشا غادي يطلع لي فورنيسور، الا كنت في الفونت غادي يطلع لي لو كليون. هنا عندي لي فورنيسور ديالي كاملين، غادي نختار فلوريست مارس. هاد فلوريست مارس هو ما عندهاش غادي نشري كيلكو برودوي. هنا الا عندي الكود بار او الدوشيت كندوزو من لي زارتيكل اللي بغيت نكوموندي، وكنجي هنا مباشره كناخد ديال الدوشيت وكندوزو على لارتيكل وكيطلع لي لو برودوي اللي غادي نشري من عند هذاك لارتيكل، من عند هذاك لو فورنيسور. في حاله ما عنديش الكود بار او انا عارف مثلا لو برودوي اشنو هما الكلمات باش اللي فيه او باش كيبدا، مثلا غادي نكتب جاسمين مثلا جاسمين. كيف كتلاحظوا انا كندير غير جي ا. كاع لي برودوي اللي كيبداو او اللي فيهم جي ا فين ما كان في الوسط او في الاول او في الاخر غادي يطلعوا لي. هنا عندي جاسمين، هو ستوك ريال فيه 0. هنا كيطلع لي لو بري باش غادي نشري. الا كانت اون بواط حنا نرجعوا لديك لا كونتونونس اللي كنا هضرنا عليها في الفيديو اللي من قبل. عندنا اون بواط او لا لومبالاج ديال 6، كارطونه ديال 6 او لا كارطونه ديال 1. هنا فاش كندير كارطونه ديال 6 كيف كتلاحظوا معايا الثمن كيتغير، ما كيبقاش 10 دراهم، تيولي 100 درهم. دونك الا رجعناه للكارطونه ديال 1 كيف غتلاحظوا معايا هنا الثمن كيرجع 10. انا هنا غادي نشري مثلا كارطونه ديال 6، غادي نشري منها 2 وغندير اجوتي لو برودوي.
كيف كتلاحظوا معايا هنا لا ريفيرونس ديال لو برودوي، لا ديزينياسيون ديالو، لا كونتيتي، TVA، المسائل، لي كالكول، اور تاكس، TVA، كلشي كيطلع لي هنا. متفقين؟ مزيان. هاد لو برودوي حنا شريناه، هنا عندي لو ديتاي ديال لي TVA، لو توتال اور تاكس، لو توتال TVA اي لو توتال TTC. هنا عندي لو كونتور، العدد ديال لي زارتيكل، لا سوم ديال لي كونتيتي، لا سوم يعني المجموع، لا سوم ديال توتال اور تاكس، لا سوم ديال TVA، وعندي هنا لا سوم ديال لو مونطون توتال TTC. من بعد ما كندخل لي زارتيكل ديالي كاملين بنفس الطريقه، كندير فاليدي لو دوكيومون. mise à jour terminée, voulez-vous imprimer le document. هنا اما غندير imprimer او لا ne pas imprimer. انا غادي نفضل ندير ne pas imprimer. فوالا هنا عندي لا كوموند ديالي، ها هي رقم 7 CD يعني كوموند، FR يعني فورنيسور، 2019 يعني السنه اللي حنا فيها حاليا، التاريخ ديال لا كوموند، لو فورنيسور، لو مونطون او لا توتال TTC ديال لا فاكتور، توتال اور تاكس ديال لا فاكتور، انسي دو سويت. فاش غادي نكليكي عليها هنا غادي نرجع للديتاي دو لا كوموند، غنلقى لارتيكل كو جي كوموندي. جي كوموندي جوج دو nombre d'unités 6 carton de 6 ou le prix ديال لا كوموند. الا بغيت ندير موديفيي، نغير لا كونتيتي او لا نغير شي حاجه اخرى مثلا، كنعاود نكليك على داك موديفيي، كتطلع لي لا فاكتور كو جي كريي تو تالور او لا كوموند باردون. اون فوا كنغير مثلا لا كونتيتي بغيتها ترجع عوض جوج ترجع 6، غادي نجي لهنا غادي نكليكي جوج مرات غادي نرجعها 6. كتلاحظوا معايا لي كالكول كيتعاودوا يتحسبوا من جديد، يعني 6 فوا 100 اللي هو 100 لو بري يونيتير داشا غتولي 600 و TTC 600. من بعد كندير فاليدي، موديفيكاسيون رياليزي، اوكي، نو با امبريمي. هنا كنشوف لا فاكتور ديالي اولا لا كوموند، ها هي 600 600. دونك عندي كلشي داز مزيان. هما لا كونتيتي تبدلات، عندي 6 carton de 6 et le total 600, total TTC 600. هذا في كل ما يخص لا كرياسيون دون كوموند، ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله باش نشوفوا كيفاش نقدروا نحولوا هاد لا كوموند نرجعوها ان بون دو ريسبسيون، يعني لو فورنيسور ديالنا صيفطنا ليه حنا هاد لا كوموند وهو يصيفط لينا السلعه اللي قلنا له في لا كوموند، سيتادير صيفط لينا السلعه وصيفط لينا معاها ان بون دو ريسبسيون اللي هو عندنا في هاد لو نيفو بون دو ريسبسيون. في هاد لو نيفو ديال لو بون دو ريسبسيون غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا كونفيرسيون ديال ان بون دو كوموند نرجعوا بون دو ريسبسيون باش لو ستوك ديالي كيتزاد، فيه ديك السلعه اللي صيفط لي لو فورنيسور. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل بحول الله، والسلام عليكم.